السلام عليكم. دابا غنوريكم كيف طريقة تشطيب أو تنصيب برنامج بحال شي. كتلقاو البرنامج هو هذا، كتانستاليوه voilà، كنديرو install. كنمشيو ل more details وكنديرو install anyway. نصبرو واحد شوية، نديرو open، نصبرو تلونسا l'application. ها هي الان l'application تماما بحال كما نقولو، كما شنو بحال الويب، نفس ال design نفس المعاملة. الان كما كتشوفوا غندخلوا هاد، كان عندك compte déjà في الويب، كتدخل كتسجل كتلوغينا عادي. ما كانش عندك دير صاوب حانوت، ندخل هنا حانوت، صار اسم الدكان واسم الحانوت، دير شي سميه عند مثلا، دير الحانوت اللي بغيتي، عندك supermarché، قهوة، البوتيك، بارم. بالنسبة les boutiques ديرهم الناس اللي عندهم الحوايج هادي اللي عندهم كيعطيهم هاد ال possibilité ديال les variantes. غنمشيو نقلبو على المدينة، نديرو الدار البيضاء مثلا، ونخلو ال currency ولا العملة نخلوها هي هاديك. غنديرو كمل، ندخل انا اسمي، دير شي سميه ديالنا فقط للتجربه فقط لا غير باش نبين لكم. ديرو dot com، النمرة ديال التليفون النمرة وصافي، ولكن ضروري دخل الرقم ديالكم على قبل التواصل في حالة بغيتنا نتواصلوا معكم. l'adresse، mot de passe كذلك دخل شي mot de passe يكون ممتاز. انا كما قلت لكم فقط من اجل نوريكم فقط، نديرو نفس، نعاودو نفس ال mot de passe، هايدو ديالنا. نشوفو نصحو هادي admin، ونجو عاوتاني نديرو نفس mot de passe، 1 2 3 voilà. نديرو كمل مرة أخرى. هنا غيوريك الرخص والأثمنة ديال الرخص، كيقول لك أنت trial zéro، هنا كيقول لك خلي هادي خاوية باش تحصل على التجربة. هنا كدير شهور الاستعمال، شهور الاستعمال اللي بغى يمشي يشوفو ما يشوفو في الصفحة الرئيسية اللي في الويب. هنا كتكليك على صاوب الحانوت ومبروك عليك راك صاوبتي الحانوت معانا.